عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخونا هشام في ذمة الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. Bon، درت لكم فيديو هذا باش نقول لكم باش ما نبقاوش قيل وقال بزاف. توفى الله يرحمه، وصلت ساعته، الأجل تاعو. تواصلت مع الشرطة السويدية، عطوني كاع المعلومات. توفى في امور غامضه، ما نقدرش نعطيكم درك معلومات. ماذا بينا انا تواصلنا مع السفارة بستوكهولم يسرعونا في الاجراءات، parce que الحكاية عندها قريب 15 يوم. ماذا بينا يسرعونا الاجراءات شوية. هذا واش نقدر نقول لكم. دعوا بالرحمه، ربي يصبر الاهل تاعو. من بعد لعبة الجزائر ونشوفوا الامور الغامضة اللي توفى فيها. En tout cas ما راهيش موت عادية، كاين معلومات لازم تحفظ بها. طلبوا من السلطات الجزائرية يزربونا في الاجراءات، وانا حنكون بربي ان شاء الله حاضر sur place باش نهبطوا الارض الوطن.